السلام عليكم اعزائي الكرام، وتحية التقدير لكم. معكم نبيل technicien. عندنا هاد الماكينة الصابون 6 كيلو نوع كاندي، زينة السيدة في جنان مكناس. وكاين عندها المشكل انه فاش تبغي تنشف تتفيفريرو بزاف وتتهرب لنا. الحمد لله ريقنا les tables ديالو حيت الارض ما كانت stabilité، و même temps انني ريقنا بالنسبة لل ressort، واحد البياسه ديال ال ressort تيكون عندنا هنا. دابا الحمد لله راه ناضيه، دابا راه تنتيستيوها. راه باقا جديدة. حتى بالنسبة للتزديح ما بقاش دابا راه مزيان. دابا تتسنى مرحلة ديال سميتو التجفيف باش نشوفوا واش انها تحرك ولا لا. داك الزديح كاينين، بغيت نقول لك اولدي، كاينين البنت شراتها، جات وشراتها هذه اللي شراتها. على ذكر ذلك السيدة لقيتها انه دايرة les poudres، donc الا درنا les poudres صافي مشات. Silence inverter، moteur inverter، silence. دايراها ما كتسمع ليهاش كاع. دابا الحمد لله مرحلة ديال ال sortie ديال الماء باش تبدا مرحلة ديال التجفيف باش نشوفوا واش les machines مزيانه ولا لا، باش ما ديرناش داك الزديح. جات العصير فاش هزت. دابا البومبا راه مزيانه، شتيها؟ ها انت اختي دابا المرحلة ديال التنشاف لاحظتيها؟ دابا راه ما بقاتش تتحرك. دابا الا جينا لهنا هاتي لاحظتيها؟ الله يعطيك الرضا والسلامة. ما بقاتش تتحرك دابا الحمد لله. داك لحقاش الا زدحتنا ضربنا ال caténaire، الا ضربات ال caténaire صافي مشات الماكينة، خصها changement. الحمد لله راه مزيان. ها هي مرحلة ديال التنشاف تتسمى rinçage. تقل اوهو خصها تنقص منه من الحوايج. من الحوايج oui. هي هذه ماكينة كاندي، نوع كاندي. ها هي اختي تتنشف، انا بالعاني خليتها شتيها. هيا الحمد لله دابا تتنشف. المشكل شنو كان عندك اختي؟ كانت تتزدح ياك؟ كنتزدح وهربات لك الماكينة الصابون. دابا الحمد لله راه دابا درنا بلاصة. عين تبغي تنشف ماشي تسمح تزدح. بحال كتقرقب تقول شي حاجة راه فيها التقرقب بزاف. دابا الحمد لله هانتي شتيها؟ كتسمحها تخدم وهي كدقق. دابا قول شي حاجة راه في الدار. هانتي سمعتي؟ دابا الحمد لله راه efficace. دابا الخدمة هانتي، دابا راه مرحلة ديال التنشاف. مرحلة ديال التنشاف هذه، السرعة ديال التنشاف. دابا الحمد لله راه مزيان. شتيها؟ Efficace دابا الخدمة ديالها. صافي تنشف راه كتوقف. دابا راه غادا مزيان، هاد السالي غادي تاكل صافي. هانتي لاحظتيها؟ دابا الحمد لله راه مزيان. دابا الحمد لله مزيان.